شو نسميه؟ femoral nerve. وهذا باع هاي التكملة مالته هنا obturator nerve. واضح؟ شايفين هذا ال bladder، شوفين هذا ال bladder، وهاي female، هذا عندنا ال uterus، وهذا هو عندنا ال rectum. زين عفوا دكتور، هذا ال superior gluteal artery. هذه شنو عندكم؟ هذه، هذا rectum، هذه obturator internus. باعوا هاي obturator internus كلش واضحة، وهاي ال coccygeus هنا بكانها يصير. هاي التفرعات، خلوا البنات يشوفون بعد.